السلام عليكم خواتاتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا لاباس والحمد لله يا ربي. نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. نهار جديد خواتاتي مع فيديو جديد. راني عارفه بلي طولت عليكم الغيبة، سمحوا لي خواتاتي بزاف بزاف، الله غالب والله العظيم. الوقت malgré نهارها طويل و malgré زعما نخرج، ما نكذبش عليكم، بصح جاني هكا واحد ال moment ما يعني بالخوف نصيب الوقت يفوت، ومانيش باغي نكثر لكم روتينات. يعني الروتينات راكم مولفيني بها في الدار، راكم مولفيني ساعة ساعة راني يعني نحط لكم روتين من نصور، بصح برا ننشغل والله لا ننشغل. يعني كون نطلع للبلاد نطلع هكا بالخوف ونهود، والله ما درت بحال رحت خطره برك ديت الدراري، شو الفيديو اللي حطيته لكم، ديت بالخوف الدراري غير ديك الحشيه، يعني ما طولتش ما قعدتش بزاف، بصح هكا باش رحت من الصباح ولا رحت طولت ولا والله ما مازال ما نديماري نيشان في ال vacances تاع نيشان. جاونا وقت راكم تعرفوا التبوريك، وقت يعني تاع الواجبات وكاع، راني liquider فيهم نوخر فيهم كيما نقولوا من الطريق، ومن بعد باش نقعد لوليداتي غاية الغاية. اي حطيت لكم دا الفيديو ني حنرقب على جداتي خواتاتي، بغيتكم تدعوا لها بالشفاء، شوية مريضه مسكينه طاحت وكاع، ادعوا لها بالشفاء. ولا هنايا لقيت خالاتي، لقيتهم كاع متجمعين، ربي يدوم ان شاء الله اللمة. ايا صورت لكم، كنت تعرفوا مقتطفات، ننسى روحي خواتاتي، ننسى حتى des fois ياكلوا ويكملوا ولا حتى يرفدوا ولا ايا نتفكر باللي ما صورتش. هيا اللي دروك من حطوا الكاطو قلت لهم لا صبروا ما تقطعوا ما والو حتى نصور. لقيت خالاتي تاع فرنسا كاع متلمين، ربي يحفظهم قلت لهم وربي يطول في عمارهم. هيا قهوينا فوتنا ديك الحشيه، طلعنا نركبوا على جداتي، فوتنا ديك العشويه يعني تتعالى ما شنو نقول لكم، نصابكم معايا خواتاتي. جبدنا تاع بكري، جبدنا الحكايات، راكم تعرفوا ملي يتلموا la famille نتجبدوا القديم والجديد. الحمد وتعرفوا اختكم ملي تسيب اللمة كي تكبر الجماعة وما تبغيش تنوض. اي انا ما نكذبش عليكم، نبغي la famille، نبغي الجماعة، نبغي الدوسيات، نبغي الحكايات. فوتنا ديك النهار ما شاء الله، ربي يحفظ لنا ان شاء الله جداتنا وربي يخليها لنا ويطول في عمرها وتخلينا toujours بابها محلول. هنا بغيت نوريكم النظرة، شوفوا خواتاتي هذا هنايا ميما قريت ال CEM، ميما قريت ال primaire، ذكريات والله غير ذكريات. قلت نصور لخواتاتي نشارككم معايا. هتشوفوا هذا الفيديو يعني حطيت لكم من presque روتيني كاع النهار شي درت فيه. خرجت كم تعرفوا الصباح قديان وفطور ومنا، خرجت طلعت عند جداتي تاني فوت كاع العشية حتى لليل. ايا من جينا مهودين لقينا الغاشي هنايا، قلت لبابا غير حطني هنايا عند ال restaurant هذيك وعند الحديقة même ال jardin، قلت لها غير حطني خليك ماشي كاسكروطات للدراري كاع en même temps يتفرجوا ويشوفوا واش كاين. ايوا شاركت معكم، تبعوا خواتاتي تال التالي، ونقول لكم ما تنساوناش غير ب j'aime commentaire شباب كيما نتوما، واللي ماش abonné في القناة abonner فعل زر الجرس فضلا وليس امرا. تو بعد ما نخدموش مو قاعد تسقي مو كنا دخلني فيها. انا نهضر معاك ما تسقيش ولا ما تسقيش. ساعة غالي واه ساعة قولي لي يا عجبتك بدعية اللي جيتها لك من العين الصفراء. ويو اللوش يصرف بيبوش حلف. شو لا يا ودي غادي يجيب لك la robe blanche noire ومرسيدس حمراء و cortège وقرقاب وكاع. لا صاحب خويا قلت له خويا انا هضرت معاه normal. واه. ايوه شوفي غادي بويا غادي المعمام تاع نشوف. انبح اخويا انبح، الله يحسن عونك. يا عبد القاهر وش تقول وين بريت هومي قطع الحبوبه مو على بالكم بلي مكومرة فيه 45 عام اللي درتوها راني والو. لا والله لا راك غاية ابويا. يا مانيش مليح. خويا واه ربي يحفظك. راك سيدي راك fort. ربي يحفظك. هاي بويا واه كاين زوج شابين في العالم. شكون هما؟ كاين انت ومهند. والله لا قالت لي من فمي. الله العظيم. ايوا بويا والله راك شافني. انا شافك السروال الفرقع، انا شافك انا. ياه والله لا عيب. فهمني اش بغى يقول خو. انا اللي غادي نفهمك خويا. فهمني. كيما انا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله. راني باغي نجيب حاجة واه. تنقيني وتنقيك. ماذا بينا سما نولوا شركة. لا. حرقوا تنقيني وتنقي. لا خويا، ماشي شركه. او سيد الحية. خويا، واه. هو غادي يجيب حاجة واه. تنقي وتنقي، وانا نقعد موسخو. يا تنقوا كاع يا نقعدوا كاع هيا. خويا خويا. واه. شوف ابويا، انا شحال من خاطر انا بغي نسقسيك، شو انا نخاف خويا، نخاف. كاين زوج صوالح، تخاف ولا تحشم؟ اه خويا، نخاف ونحشم. يا حوشي كيف تطيحني؟ لا. سقسوني فامي، خلوه يهدر الحاج، خلوه يهدر، خلوه يهدر. هيا ارحم الله رب. هدر 2025، هدر. هذا النهار. كي دير عاد ندير كيما l'agence ما سير كاين سيرين الاسوار كاين ناس مستغاني على ما تساعدنيش وتدي صورة بنت عمك تاع تيجي. اه ولد عمي. مالها؟ يا طويلة طول على سيدنا الشايب. خوف انا سمعت عاود خلق الله. هيا كي غادي نهضر معانا دروك، غادي نهضر معانا. كيف تهضر معاه؟ انا صافا لازم محمد. وين تفهموا؟ محمد، بالتليفون بالتليفون. وانا ما عنديش les unités. ما قعدت تحت. اروح نقول لك يا ولدي، قرايب جدودك يقول لك مرأة طويلة مليحة في الدار. ماشي مليح. تنهارك الأبا الزهرة نبغى نمثلوا الصغارين نقوى 13 الزهرة راهي هنا. انا حبيبي بتاعنا زي عطونا الصبغة حرة. وحدينا نا نا نا. المهم مرة يولي الجمهور زوجوه، شنو عامل ايه زوجوه؟ لا لا لا، ايه هي صحيح. قولي هذه المرأة عندها ابوها خالها شي عندها بالو خطبوها. اه شوف ابويا، حنا جزائريين جايين نسقسو بزاف. واه. انا قاعد غير نسقسي ونصفي. واه. الله اعلم عايشه غير هي وامها. ومول الدار؟ مول الدار الله اعلم ضربه كامل في باربيس. يا ربي يرحمه ويرحم كاع المؤمنين. امين. سما كيما نقولوا حنايا امك انت. الله يرحمها. بوها. ضربه كاميون. عايشه غير هي وامها. يا حوجي كيما نتمش عيط لها بويا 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 بغا يهضر مع امك على خاطر الشهور. على خاطر الشهور خويا. امك الله يرحمها. تما اللي تزوجني بويا معليش نامن على وروح بويا. واه. ريسوني ريسوني. خلي ولدي انا ما يطرطق. الو oui جاكلين. ها راح تم الخير، سمعنا في جاكلين. Comment allez-vous؟ Oui, mon père, il faut parler avec ta mère pour le choro. ما كان طالب ولا والو مثلا. وروح بويا. واه. هذه l'avenir تاعي هذه. ونخبط له وجهي على الارض ولا l'avenir تاعي شوية عند ال réparateur. هيا بين نهضر مع مرة الحيط. على الحيط بويا، علاه؟ شوية حيا فاصل. اه الحياة صح بويا، صح. الحيط كنت عايشه غير هي. غير يومها. الحيط. صح بويا، صح صح. الو اش تقول شي؟ ارواح. واه واه. اوه قلت لك معرفة خيرا كبرى. الحيطة ولدي الحيط. السمعية مادام انا شرطي والجماعة شرطي والجزائر كاع شرطي. اش تقول شي؟ ارواح. واه بويا واه. انت كي تجيني بالفرنساويه. يا سلام على بويا، ton fils بويا، ton fils. الحيطة ولدي. السمعية مادام حنا ان شاء الله الرحمن الرحيم رانا باقي ton fils تاعنا باش تعطونا الخمسة تاعكم ان شاء الله. خواتاتي كنت كملت الحفلة، دهمت ولادي لل jardin غير تما كيلعبوا، فوتناها علامة كتلونا بالضحك وما نصابكم معايا. خواتاتي انا وصلت معكم نهاية الفيديو، نقول لكم تهلاو في رواحكم، فيديو القادم ان شاء الله، مع السلامة.